Après avoir signé les papiers aujourd'hui, tout ce que vous avez sont transférés automatiquement au nom de monsieur Rachid Abdallah. بناء بقى على التوقيع بتاعكم على الورق ده تقول كل ثروتكم الى عمكم راشد عبد الله. عندي لك خطه تخلي عمك يرضخ. على وجهك ايه يا عم؟ على خشمك هتجنن. نخطفها. سلطان ما صار انفذ بجلدك يا ناصر. وهذا مين المخرج؟ هيدا كانت ادعس كابس. امورك راح تتخلص باذن الواحد الاحد بعد الخميس.